اهلا بيكم في حلقه جديده من العالم في مطبخك. ومن النهارده مفيش اكل بره، معاكم جمال سالم ومراته سانيا. تكلمي يا ستي. اوكي. النهارده نعمل جريل تشيز. يلا بينا نشوف الطريقه سهله وبسيطه نشوفها. Grilled cheese with Zaatar, and the recipe's below in English. You don't understand Arabic, and it's with Zaatar. جريل تشيز with زعتر دي طبعا اللي مش عارف جريل تشيز دي جبنه سايحه في خبز او عيش، فبنستخدم اي خبز او اي حاجه حلوه للسندوتشات للاولاد في المدرسه للعشاء الفطار. تقدم مع مخللات وحاجات من دي، طعمها جميل جدا، سهله وبتاخد تقريبا 5 دقايق او 10 دقايق بكتير. For your wife when she's sick. واذا كانت مراتك عيانه كمان. عندنا هنا في جريل او طاسه، بنستخدم جريل او اي طاسه اي حاجه. بنجيب زبده زي ما احنا شايفين، بنحط الزبده في الطاسه وبعدين بندهن العيش، اي نوع من انواع الخبز تمام بيشتغل مفيش مشكله. ونتاكد تكون النار على درجه حراره متوسطه، ما تبقاش درجه حراره عاليه قوي يعني عشان ما يحرقش العيش. فعندنا هنا كان في نوعين جبنه، في موزاريلا وتشيدر. Old cheddar, yeah. موزاريلا وتشيدر. انتوا ممكن تستخدموا اي انواع جبنه موجوده في البيت. حطينا الجبنه والتشيدر وحطينا زعتر بين الاثنين. هنحط جبنه تاني وبعدين هنقفل الساندويتش وبعدين نسيبه يبقى جبنه تسيح. Very good. صح ولا ايه؟ نسيب الجبنه And تسيح. not too high, right? The temperature. Yeah, I just said You that. said that. I wasn't listening. I'm sorry. Alright. So بعدين نقلب الساندويتش زي ما احنا شايفين كده، اما ياخد اللون اللي هو الذهبي او البني ده. فدلوقتي في حاجه اختياري يعني، دي التريكات الجديده. حطينا جبنه فيتا. تاني ده اختياري، لو مش عايزين تحطوا جبنه مش مشكله، بس لو هتحطوا جبنه زي ما احنا عملنا هنا، الجبنه اما تيجوا تقلبوها في الطاسه او على الجريل، سيبوها وقت كويس يعني مده طويله، بحيث ان الجبنه ما تلزقش في الصينيه او في الجريل من تحت. محتاجه وقت بحيث ان هي تقرمش يعني. فلو مش حابين القرمشه بره ما تحطوش جبنه، ما تحطوش حاجه خالص. كلوا جبنه وعيش وريحوا دماغكم. So good and crispy. طعمها والله جميل جدا ومقرمشه كده وجميله. فطبعا ايه Done. That's it. خلاص That's the whole recipe. خلاص جبنه خلصت. بص. اوه مان. شفتوا سهله ازاي؟ مفيش اي مشكله خالص. شكرا على المشاهده. ولو ولادكم في المدرسه اعملوا لهم سندوتشات، لو جوزكم في الشغل اعملوا له سندوتشات، لو مراتك عيانه اعمل لها سندوتشات، لو انت عندك مغص اعمل سندوتشات، لو جيرانك مش موجودين في البيت ما تعمل لهمش سندوتشات. كل سنه وانتم طيبين ونشوفكم الحلقه الجايه. عايز تقولي حاجه؟ ايوه. انت تحبي هما؟ يلا. يلا مع السلامه. Bye.